ليه تطعني وانا ميت بلية؟ ما كفاك اللي حصل لي قبل ساعة، كان بين همومي وبينك حمية. جيتكم واحد وجيتوني جماعة، أنت منا والمصايب من هنية. كلكم ضدي ترى ما هي شجاعة، مبشع من جروح طعنات القفية، غير سكين تصيب بهالبشاعة. لا تتوب ولا تذوب ولا تريا، جرحها جرح وفظاعتها فظاعة. ترتوي من فيض دمي والتفية، وصار قلبي مثل أخوها بالرضاعة. وانت ليلا لو ضويته ما يضيع، ضعت فيه وشفت نفسي في ضياعه. أتهيأ وين ما أشوفه تهيأ، وارسي بمرساه وشراعي شراعه. من عرفته والمحيا فالمحيا، وما يروح إلا ذراعي في ذراعه. إن رضيت أرضيه وإن عييت عيا، وإن طلبني قلت له سمع وطاعة. ما عشقت من النجوم إلا الثريا، وما ملكت من الكنوز إلا القناعة. وانت وجيوش الموادع والجفية، كيف أوقف ضدكم وانتم جماعة؟ لو بجيكم بالشجاعة والحمية، البل أن الكثرة تغلب الشجاعة.